السلام، مرحبا بكم فيديو جديد في قناه فونزا شانيل. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحه والعافيه ان شاء الله. فيديو اليوم مشتريات غادي نقدمهم لكم ان شاء الله من ملابس اللي انا استفدت منهم من هذه المواقع الجوج اللي هما اسيويين، اللي هو موقع شي ان والي اكسبريس. هذا ماشي اشهار وانما انا استفدت منهم باش كنتو نتوما تستافدوا منهم. هذه المشتريات يعني ما خديتهمش كاملين بدقه، يعني كل مره كنت كناخذ حاجه بحكم انا كنت قبل ما ندير يوتيوب كنت كنتفرج في يوتيوبرزات اللي حتى هما كيقدموا بحال هذا النوع هذا من الفيديوهات، وكنت كنستافد فحالي فحال الناس. وانا بغيت نقدم لكم نفس الحاجه، حتى نتوما الا عجبتكم شي حاجه تمشيو تستافدوا منها. وبحكم ان هذه المواقع الاسيويه كيديروا اثمنه في المتناول ديال الجميع، وبالنسبه للكاليتي مع الثمن راه كتاخذوا شي حاجه اللي هي زوينه بزاف. غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله مع اول ارتيكل اللي هو هادو، راهم معروفين. هادو خديتهم في الوان بحكم ان الثمن ديالهم جد مناسب. كيف كتلاحظوا شوفوا الكاليتي ديالهم كيفاش دايره، يعني كاين لا لصقه حتى شي حاجه باينه. هانتوما يعني كاليتي ديالهم زوينه، والغرض من هذا هو الطانون. انا ما كنقدرش على لي طانون يكونوا عاليين، هذا الطانون هذا كيكون مريح، يعني يمكن لكم تلبسوهم ماشي غير في مناسبات، الا كانت عندكم شي خريجه ولا هذا يمكن لكم تلبسوهم، ماشي بالضروره تكون الطوموبيل. غتشوفوا اللون الثاني اللي هو النيود، كيحمق هذا النيود هذا انا كيعجبني بزاف. ما كاينش شي مرة ما كيعجبهاش النيود، ما نكذبوش على ربي. شفتوا كيفاش كيجي في اللبسه؟ هادو كيجيو هكا طالعين، كتلاحظوا يعني كتجي فيهم التصميطه الاولى والثانيه وبيناتهم هادو. كاين اللي كتكون فيهم غير صمطه وحده دايره صافي، وفي الجناب ديالهم عندهم جوج ديال السدادات، كاينه هادي وكاينه هادي، وكيديروا حتى هاد الزياده هذه ديال لاستيك باش الا كان شي رجل يعني كتكون شويه معمره ولا شي حاجه تبقى منفسه. كيشوفوا كيفاش كيتيرا. وغادي نشوفوا اللون الثالث هو هذا. شفتوا شحال كيحمق، كيسطي واعر هذا اللون هذا. شفتوا كيفاش داير؟ هذا فيه كيف ما قلت لكم هذوك بجوجهم فيهم جوج ديال، انا غادي نوريكم باش تعرفوا الفرق. يعني هذا كتجي فيه غير سميطه وحده، كيجي في الرجل بحال هكا. سمحوا لي باش نوريكم الشكل ديالو، كيجي في الشكل بحال هكا. شفتوا حتى هو الكاليتي ديالو غزاله، كاين لا لصقه باينه حتى شي حاجه. خاصكم غير تعرفوا من عند من تشريو. هو السيت ديال الي اكسبريس يعني معروف بحال السيت ديال جوميا، يعني كيكون فيه بزاف ديال لي فوندور. غا هي الاشاره قبل ما تاخذوا من عند شي فوندور، هذه وصيه قبل ما تاخذوا من عند شي فوندور هبطوا شوفوا داك الفوندور شحال عنده من ايطوال، يعني شحال من نجمه عنده. اذا كان فايت 4 5 ديال النجوم كتعرفوا هذاك السيد انه راه عنده زعما عنده كاليتي زوينه في داكشي اللي كيبيع. وكتعرفوا حتى الناس هما اللي كيشريو من عنده تما راه كيكتبوا كيقول لك هاد الحاجه اولا هاد لارتيكل اللي خديناه راه زوين اولا ماشي زوين، يعني من تما كتعرفي داك لارتيكل كيفاش غادي يجيك. فهمتوا؟ يعني كتكون الامور واضحه قبل ما توصلي به وما يجيكش ولا شي حاجه وتجيك الكاليتي ديالو ناقصه، حيت ماشي كلشي في الي اكسبريس زوين. خاصك تعرفي شنو كتاخدي ومع من كتعاملي في هذاك لو سيت. نرجعوا للموضوع ديالنا. كيف قلت لكم بالنسبه لهادو فيهم جوج، يعني ما فيهمش غير ماشي بحال هذا فيه غير سميطه وحده. هذا كيجي يعني راكم فهمتوني كيفاش شنو بغيت نوصل، يعني لي كولور زويونين بزاف وصيفيين كيجيو فنيونين. غادي ندوزو لواحد الصبيبه الثاني وحده اخر. هذا شوفوا اللون كي داير، كيحمق هادي شنو هي؟ كيحمق دومي طالون. تلقاو خصكم دائما دومي طالون، ما كنقدرش على الطالون، يعني هذا خديتو للمناسبات هكا. مازال بغيت ناخذ فيه في الوان، ناخذ نوار، ناخذ نيود، وغادي تصدموا حتى في الثمن ديالو. حنا عارفين هادو شحال كيديروا في لي ماغازون، يعني راه كيتباعوا شويه الثمن.
صافي ولا بغيتي شي حاجه اللي تكون مريحه وزوينه، هذا قسما بالله الى مريح. يعني انا مازال ما لبستوش، لبستو غير في الدار. انا عزيز عليا الحاجه اللي لبسها في الدار بعدا سيرتو الصبابط كنبغي نلبسهم في الدار قبل ما نخرج بهم على برا باش نعرف شنو كاين. نعرف راسي واش غادي ناكل العصا في رجليا ولا غادي لبستو تمشيت به. والله العظيم الى مريح، ومازال ان شاء الله نلبسو ونقول لكم شنو زعما نقول لكم كيفاش داير. غادي ندوزو نشوف. خديت حتى هاد الصويك هذا، حتى هو من علي اكسبريس، حتى هو ثمنه زوين بزاف وحق الله العظيم. حتى هو يلا توصلت به. هذا كيجي على الخاصر راكم عارفين، هادشي راني مقلوبه ليه السنطه. يعني عنده هادي لو بغيتو تحيدوها كتحيدوها، بغيتو ترجعوها راكم كترجعوها. يعني كيجي بحال هكا وزوين. يمكن لكم ديروا فيه البورطابل ديالكم، يعني راه تيهزو يهز لكم كارت بانكير ديالكم ولا يعني بزاف. تقدروا ديروا فيه لي كارت بصفه عامه ماشي بالضروره. يعني شفتوا كيفاش داير. والغرض من هذا واللي زوين فيه هو تقدري تهزيه بوحدو. يعني شتي كيفاش كيجي واعر وزوين. انا عجبتني حتى الكاليتي ديالو حق الله العظيم. يعني الكاليتي ديالو بحال كتمسوها دابا نتوما بيدكم، ما غنكذبش عليكم زوين. كون ما كانش كاليتي زوين غنقول لكم لا راه زوين في المنظر، ولكن الكاليتي ديالو عيانه. اللي زوين فيه بجوج المنظر والكاليتي. وبالنسبه للصنطه ديالو، الصنطه ديالو حتى هي زويونه كتستافدي منها، ماشي كتخليها غير هذاك الصاك. يعني تقدري ديريها السروال حتى هي كتستافدي منها بحال هكا تلبسيها مع دي غوب ولا دي بونطالون. حتى هي كتستافدي منها. يعني كتضربي عصفورين بحجر واحد. هذا هو المهم من هاد المواقع هادو. غادي ندوز نوريكم شنو غادي نوريكم هذا. واخا بلاتي قبل نوريكم هذا اللي غيتمشى مع الصاك باش تعرفوا شنو هما كاع السبيبطات ديالهم. كيجيبوهم لكم اونباليين من داكشي، يعني ما كتجي فيهم حتى شي خدشه ولا شي حاجه تقولوا زعما غادي يجيو مكرفسين. لا، كيوصلوكم بحال هذا بحال هكا كتوصلكم امانه. يعني بحال يلا واخدينا من عندهم ليدكم ليدهم. يعني ما كتخافوش من ان تجيكم حالتها ولا. شوفوا لي هاد لي بوط واخا ماشي وقتو، ولكن انا كنت كومونديتو في الاخر ديال شهر 12 وصلني حتى وصلني فحال هكا بيريود اللي غادي يجي فيها هاد المشكل هذا ديال هذا. راكم عارفين ما خصناش نبقاو نذكروه في يوتيوب. يعني صافي قبل ما يدار الحجر وصلوني سبحان الله. في ديك السيمانه الاخرى وصلوني. يعني كانوا في الديوانه، يعني ماشي هما راه كانوا حابسين شحال هادي، ولكن راكم عارفين الديوانه باش كيوصلوك عندك راه كتطلب شويه ديال الوقت. يعني كانوا محبوسين غير هنايا، هما صيفطوهم قبل ولكن كانوا محبوسين هنا في المغرب. داكشي علاش يعني وصلوني حتى لاخر لحظه صافي. وعدا يعني ما استفدتش منهم هذا العام. ان شاء الله العام الجاي لبقى العمر نستافدوا منهم، علاش لا. وانا واحد الحاجه كعزيز عليا انني نستافد من الصيف، ناخذ حوايج البرد وحوايج البرد ناخذهم في الصيف. ديما كناخذ هميزات اللي يكونوا زوينين. وانتوما ديروا هذه القضيه. شوف ما يهمكمش القضيه ديال الموضه. الا تبعنا الموضه راه حتى شي حاجه ما نخليوها في الماريو. يعني حتى شي حاجه بقينا غادي نلبسوها. احسن شيء تبعي داكشي اللي كيجي معاك. راه انت اللي كتجي مع اللبس ماشي اللبس هو اللي كيجي معاك. خصك تعرفيها كيفاش تنسقي حوايجك وهذا. راه كتخرجي بكل اناقه وكل شيء تبارك الله. المغربيه ما نخافش عليها. يعني راه كتعرف كيفاش ديري امورها سيرتو في اللبس. كتنسق هذه مع هذه كتخرج لبسه واعره صافي. هاد لي بوط هذا ما خلاش ليا حس العقل. وحتى الثمن ديالو عفوا ما خلاش ليا حس العقل. ما تديوش عليا. كنت كندخل ونخرج في الهضره. كنت تعرفوا شحال الساعه دابا وانا كنصور 2 ديال الليل. مي معليش باش كيكون ثقيل وليداتي ما يصدعوكمش. هذا علاش هانتوما شوفوا لي الكاليتي يا عباد الله. والله لا لقيتوها هنايا ماشي ما تلقاوهاش تلقاو، ولكن الثمن انا كنهضر على الثمن بزاف والله. شوفوا وكيجي في المنظر في الرجل كيجي واعر. كيجي كخوازي كيجي بحال هكا
بناتي نحاول نقادو ليكم باش يجيكم في المنظر مقاد، تعرفوا حتى كيفاش غادي تلبس. المهم هذه كدور لكم على رجليكم، كيجي كخوازي بحال هكا، كيجي زويون وكتجي بحال هكا. هاد اللعيبه كيجيو هنايا رجليكم باينين من هنا، كيجي زويون. هذا علاش خديت ليه هاد الصاك هذا باش يجي معاه. شوفوا واش جا معاه ولا لا، يعني في اللبسه غادي يجي واعر. هذا علاش ميلونجيت هذا مع هذا، غادي يجيو زويونين. ولي بوط الثاني اللي كنت خديته حتى هو وصلني معاه، يعني واخا خديته من قبل وصلني معاه. راه قلت لكم الديوانه في الاخر عاد ولاو كيصيفطوا للناس حوايجهم. هذا خديته بثمن اللي هو جد مناسب والله العظيم، ولقيته في كازا، لقيته بثمن ما لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. وانا ماشي كيسيون ديال ما غاديش نشري، ولكن ما كنبغيش نضيع شي حاجه زعما اللي غدا دغيا غنضرب بها واحد شويه وغادا نملها. اللهم ناخذ شي حاجه اللي تكون رخيصه وفي نفس الوقت كتكون زوينه، زعما ماشي تاني كاع عيانه. هانتوما راه زويون، كيجي رائع في اللبسه ديالو. شفتوا كيفاش كيجي. وخديت معاه هذا هو اللي غادي نقول لكم الثمن ديالو، حيت هو اللي بقيت عاقله عليه تقريبا. هذا كنت خديته بشي كدا 60 درهم، ولكن الغريب انه عرفتو قداش هذا. والله ما تاخذيه هنا ب60 درهم. باش نكونوا واقعيين، زعما كل حاجه كتقولي الصراحه، زعما ماشي ما يمكنش تاخذيه بهذا الثمن. وشوفوا شحال كبير، هادشي مازال ما حليتوش باش تشوفوا هانتوما. هانتوما شوفوا شحال كبير. انا غادي ندوروا عليا وغادي تشوفوا. وكيتلبس دو فاس، بغيتي تلبسيه على هاد الجهه اولا تلبسيه على هاد الجهه هادي اللي فيها الكحل. هانتوما شوفوا ملي غادي نديرو هنيه راه يزار والله. ماشي هذا، ماشي كاب قولوا، ماشي شال. انا كنت خديته على اساس شال تصدق كاب، يعني راه كبير ما كنتش متوقعاه يقد هكا. يعني واخا الناس انا ما كنشري الحاجات كيشكروها الناس، ولكن هانتوما شوفوا كيفاش داير. يعني راه زوين بزاف. هانتوما شفتوا، يعني انا تغطيت به كيجي زويون. علاش لا ما تستافدوش منه ان شاء الله العام الجاي لا بقى العمر كيف ما تنقولوا. كلشي بالاقدار. لا بقى العمر علاش ما تلبسوهمش وما تمتعوش فيهم. غادي نوريكم من غير الصبابط. كنت هاد المره غامرت بحويجات وصدقوا لي زوينين. انا كيف قلت لكم من قبل، الحاجه لا بغيتو تاكدوا منها ان غتجيكم زعما غتجيكم مزيان، ما تكونوش ضيعتوا فلوسكم، وما تشوفوا داك الفوندور اللي كتعاملوا معاه لي طوال ديالو واش كيقولوا فيه الناس. ما علينا نكملوا. غادي نوريكم هاد لي جيب هادو. عرفتي ما خلاوش ليا حس العقل. انا ملي شفتهم في الموقع قلت ضروري ناخذهم، وثمنهم حتى هو راه زوين بزاف. خديتهم كي كتشوفوا زويونين، خديتهم في المبرة هكا ومبردين وحق الله العظيم. يعني تقدري تلبسيهم في الصيف، تقدري تلبسيهم في البرد، ما كيبينوش بحال هكا. في البرد تلبسيهم مع ليبا ولا شي حاجه، وفي الصيف راه كيمبرده وزويونين. والغرض منهم انهم ما كيتجمعوش على لاطاي ديالك، يعني كيبقاو واسعين. تقدري تاخدي تيشورت زعما تلبسي معاهم تيشورت وتخشيه في لاجيب ديالك. كيجيو زويونين بحال هكا مع طلع ما يتلبسوا في الرجل. يا لبستي مع صنداله، يا لبستي مع اي حاجه كيجيو زويونين. وخديت منهم حتى هاد اللون هذا، حتى هو هاد النيود هذا فنيون ما عرفتي، ما عرفتش انا كيحمقني هاد اللون كيسطيني. شفتوا كيجي واعر وما كتجيش طويله بزاف، راه كتجي قريبه للركبه. فيت الركبه بشويه، ماشي قريبه، راه فيت الركبه شويه. ومن هذوك الصايات خديت حتى هاد التيشيرت هذا حتى هو زوين، حتى هو ثمنه كان زوين. هانتوما راه طويل شتو، وكيجي الكم ديالو كيجي طايح
بحال الكسيوه هكا كيجي طايح. غا هو انا كنت كنصحابو غادي يجيني واسع، ولكن انا اللي غلطت خديت لاطاي ام. كان عليا ناخذ لاطاي اكس ال ولا دوبل اكس ال باش يلاه يجيني لارج. انا عزيز عليا الحاجه نلبسها بحال هكا واسع، انا كنت باغا يجيني بحال الكسوه اللي لابسه هادي. حتى هي كنت خديتها موقع ديال شي ان. دابا ندوزو ان شاء الله لي زارتيكل ديال شي ان وغادي نوريكم. صافي دابا كملنا من الموقع ديال علي اكسبريس، غادي ندوزو ان شاء الله الموقع ديال شي ان وغنبداو مع اول ارتيكل. نبداو بالسيكان ولا باللي بغيتي. حنا دابا ما غاديش نجاوبك قبل ما ندوز يا ربي، قبل ما ندوز لهذا الموقع الاخر غادي نوريكم اخر ارتيكل اللي هو هاد السبرديله هادي. حتى هي زويونه وثمنها مناسب في الموقع. هادي نيت كنت خديت منها من هنا من ايسي وايكيكي في النوار، والله الا بحالها. وهذه خديتها رخص من هذه اللي خديتها من ايسي وايكيكي. زويونه هذه كتلبسيها مع كل شي نوار، كتخرج اللبسه واعره. يعني ما كتحتاجيش انك تلبسي شي الوان ولا شي حاجه يعني باش تخرجي اللبسه ديالك. هذه زويونه ومريحه. يعني خذوا غير لاطاي ديالكم، حاجه وحده الصبابط، خذوا غير لاطاي ديالكم. ولكن بعض المرات كيديروا لكم حتى هذا بلي سنتيم، يعني باش تعبري الرجل ديالك وتعرفي المقاس ديالك بالضبط. يعني ما تاخديش شي حاجه كبر منك ولا صغار منك. دابا غادي ندوزو نجيبو هذا ديال شي ان. غادي نكملو ان شاء الله لي زارتيكل. نبداو مع اول ارتيكل في شي ان اللي هي هاد الصنيديله هذه خديتها بثمن جد مناسب وزوينه. راه كتشوفوا في اللبسه هذه كنت لقيتهم في درب السلطان وعجبوني، ولكن الثمن زعما ما كيستاهلوش داك الثمن كامل. مازال هاد الثمن هذا اللي خديتهم من الموقع ديال شي ان زوين الثمن ديالهم، ما ندمتش عليهم وزوينين مريحين. ويعني ماشي بلا، احسن حاجه هما ماشي بلا كيضر في الرجلين بزاف. سيرتو انا عندي مشكل ديال لي بيي بلا، ما كنقدرش على شي حاجه عاليه على شي حاجه بلا. سمحوا لي قلت لكم الدوخه ديال النعاس. وخديت هاد لا شوميز هادي لي زوينه حتى هي بالدونتيل، ها هي في الغوز زوينه. هادي كتلبس بحال هكا شي عشيوه خارجه في الليل. سمحوا لي يعني كتجي زوينه. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي ملي كتكونوا لابسينها من اللور. لي مونش ديالها كيفاش كيجيو بهذا الشكل. واللي عجبني فيها هما هاد لي ديتاي اللي كاينين في الكميمات. شفتوا كتجي زوينه. يعني هذه شي خريجه في الليل، والكول ديالها كله داير بالدونتيل. يعني ملي كتلبسوها كتكون هذا هو الظهر ديالها بحال هكا، ومن القدام كتجي بحال هكا وطويله هكا. كتخشيوها في البونطالون ديالكم، كتجي كلاس وزوينه. هذه شي عشيه خارجه ولا شي حاجه غدا معروضه لشي عشاء ولا هذه تلبسيها كتكون اناقه يا لالا كما تيقولوا. وهذه حتى هي هذه راه ماشي ديال البرد، هذه راها صيفيه. شفتوا كيفاش كيجي الديتاي ديالها، كتجي الكميمات ديالها بهذا الشكل هذا. هانتوما شفتوا كتجي حتى هي زوينه. وهاد الديتاي هذا اللي عندها في اليديدات كتجي غزيوله. ها هي نوري لكم اكثر. دي كتلبسوها مع لي جوب اولا لي بونطالون كتجي واعره. بونطالون يا اما كتخشيها فيه بحال هكا في السروال وكتجي بحال هكا، يا اما كتخليها مطلوقه. وشوفوا من اللور حتى هو كيفاش داير. والمهم من هادشي كامل هو انه لو كتشوفوها طالعه راها مهويه. هانتوما شوفوا يدي كيفاش كتبان. هانتوما عرفتوا واش انا كتبان لي يدي، ما عرفتش كتبان لكم ولا لا. المهم ما مزموطاش، يعني زوينه. والثوب ديالها غزال وحق الله العظيم الا ثوبها زوين. راه بحال كتشوفوا بعينيكم. انا غادي نزومي ليكم سمحوا لي باش تشوفوا اكثر. كي قلت لكم هي راه كتبين دابا ملي قربت الكاميرا. هانتوما ماشي كتبين بزاف ولكن زعما مهويه ماشي مهموطه. شوفي كيفاش كتجي في اللبسه واعره. غادي ندوزو قبل ما نمشيو للسيكان. غادي ندوزو لهاد الكسيوه هذه اللي ثمنها غيصدمكم في الموقع، والله حتى غادي يصدمكم. هاد الكسيوه الصيفيه شوفوا كي كتجي من الظهر، كتجي داك الستيل ديال وجاده. عرفتوا دوك اللبسات الوجديات قلت لكم الستيل ديال وجاده.
ديك اللبسه اللي كيقولوا لها الوجديه، كتجي بحال هكا من الظهر راكم عارفين، وكيجيو هكا هاد الفريفرات هكا، وكتجي من القدام بحال هكا. هي في اللبسه ديالها راه كتجي كتحمق. راه غادي نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف باش غادي تشوفوها حتى كيفاش غادي. ان شاء الله غادي ندير لكم لو كوك باش غادي تشوفوها كيفاش كتجي، وكتجي طويله حتى لتحت. ها هي كتجي طويله. غادي ندوزو لارتيكل داكسي اخرى. هذه بالنسبه للبحر اللي غندير ليها باش تبان لكم اكثر. هانتوما هذه زويونه، هذه فنيونه، هنا كتحمقني في اللبسه ديالها هذه. وشوفوا الكميمات ديالها كيفاش دايرين. عرفتوا داك الستيل ديال شنو كيسميوه دابا بالله مش الراجيم، يا ربي تفكرني الشهاده. مشات ليا من البال والله، يا ربي تفكرني بالشهاده. المهم نتوما راكم غتعرفوه، كيلبسوه هما دوك الغجر. فوالا انا تفكرتهم الغجريات. هانتوما شوفوا، شفتوا لي مونش ديالها كيفاش دايرين، وكتجي طويله وكيجيو فيها افتتاحات بالجنب. شوفوا اللوين ديالها شحال زويون مبرده. انا كيعجبوني هاد لي كولور هادو. هي فيها افتتاحه في الجنب، ولكن الافتتاحات راه ما طالعينش للفوق. واللي زوين فيها هو من اللور. ان شاء الله غادي تشوفوني لابسه. يمكن لكم ديروا ليها بحال هكا سانتور بحال هكا يعني، وكتجمع، اولا كتخلطوها مطلوقه لكم الاختيار. هانتوما بالنسبه لتحت ديالها كتجي بحال هكا يعني، كتجي فيها لي بلي. شفتوها ما باينينش هنايا. المهم غادي تشوفوني ان شاء الله لابساها ان شاء الله. هادشي كامل غادي تشوفوه. غادي ندوزو دابا للصيكان ديال شيئين حتى هما تشوفوهم. بالنسبه لاول صاك هو هذا، شفتوه هاد الجلد هذا ديال الكروكو كيحمقني. انا مكرهتش الصيكاني كاملين يكونوا في هاد الجلد هذا. شفتوا بالنسبه لهاد الصاك هذا يعني هكا كنتي غادا للصالون شي حاجه مهم كيهزها، ماشي ما كيهزش. انا راني دايره فيه شي خربق ديالي، دايره فيه ليناجات. هذه ديال لي فاغا بوبيغي صغيره، هذه ديال فراجول دابا واش الراجيم هي فراجول صغيره يعني. راه كيهز تبارك الله. وفيه هاد الطريقه هكا نسدها لكم. وفي المنظر هو كلشي كيحمق، ولكن كيهز ماشي تاني على المنظر، ما نكذبوا على ربي. فيه هاد السداده بحال هكا وكتهزيه في اليديدات ديالك، كيجي زويون حتى هو. شفتوا كيجي زوين. غادي نوريكم الصاك اللي حتى هو يعني هذا اختي رخيص والله، اختي رخيص بزاف، ماشي شويه يعني. ما تلقاوش الصيكان في لي ماغازان بهذا الثمن يعني. ها هو حتى هو زوين والله، حيت ما عامرش. ملي كيعمر كيبان واعر. وفيه هذا الرجيلات هادو راكم عارفين باش ملي تحطوه على الطابله ولا شي حاجه فيها الماء ما يبزكش ليكم. واللي زوين فيه انه فيه هاد السداده من على برا، وفيه سلسله، وعلى هذا من الداخل، وفيه واحد الجويب. هاد الجويب ها هو شفتوا يعني زوين الصراحه والله. وكيهز بحال هكا كنتي غادا شي بلاصه غير قريبه لك، وهذا كيهز لك زعما ماشي ما فيهش الصراحه تقال كيهز يعني. هانتوما كيفاش كيجي راه زوين، وحتى الثمن ديالو زوين وبزاف والله. الثمن حتى هو زوين. غادي ندوزو مع جوج ديال لي زارتيكل اللي بقاو لينا من موقع شيئان ان شاء الله. بقى سمحولي باقي هاد الصاك هذا حتى هو اللي رائع
هذا حتى هو زوين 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 بزاف، انا كيعجبني وراه ما تيهش بزاف، ولكن راكم عارفين السيكان ديال دابا ولاو صغر من هادو، يعني هادشي اللي ولا. هانتوما فيها في البورطابل كيف قلت لكم لي كارت ديالكم، يعني طلعها هي اللوغو ديال الموقع. وفيه حتى هاد السنيسله هادي، يعني جويه صغير حتى هو فيه السنيسله، صافي حتى هو يعني راه صغيور كيف ما تيقولوا، ولكن مطور يعني راه يهز لك ماشي ميهش. وفيه هاد السداده بحال هكا، ملي كتبغي تحلها كي كتضغطي على هادو بجوج وكتحليك، ها هي فاسيلمون صافي ها هو. وكيجي بهذا الشكل هذا. وشوفي لي ديدات يا لالا ويا لالا، ديدات زبونين حتى هما. وفيه هاد الغابيل ديال الصاك حتى هو من الفوق ديال اليد، يعني باش ملي كديري الصويك ديالك بحال هكا كيبقى قابط لك في الكتف ديالك، ما كيبقاش يطيح. راك عارفه كنبقاو غاديين مضاربين مع الصيكان اللي ما فيهمش هاد الباندا هادي ديال الشد. وهذا هو الصويك هذا حتى هو ثمنه زوين زوين بزاف. نتوما شوفوا حتى الكاليتي، انا كنقرب لكم باش كتشوفوا بحال كتشوفوا بعيناتكم وكتقيسوا بيديكم. نتوما يعني حاجه زوينه زوينه بزاف. وهذو هما اللي خارجين راكم عارفين. وغادي ندوزو مع اخر حاجه واللي هي هاد لا سانتور هذه اللي كنت خديتها من الموقع ديال شي حتى هي زوينه وثمنها مناسب جدا. يعني راكم عارفين لي سانتور شحال كيديروا هنايا، يعني كيكون الثمن ديالهم مبالغ فيه، نكذب عليكم زعما ماشي حرام يكونوا بهذوك الاثمنه هادو. لافونتاج ديالهم هو انك كتشري واحد الحاجه بثمن اللي هو زوين، وفي نفس الوقت كتلبسيها وملي كتقنعي منها ما كتكونيش ضيعتي فلوسك يعني بزاف. انا كذب عليكم ما زيدش عليا ناخذ داكشي غالي، قليل قليل كتلقاني كناخذ ماركات. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال المشتريات. كنتمنى هاد النوع ديال الفيديوهات يكونوا كيعجبوكم. الا كانوا كيعجبوكم علاش لا ما تخليوهاش ليا في التعاليق، نكثر لكم منهم ان شاء الله، بحكم ان عزيز عليا هادشي لا في المشتريات ديال الملابس او لا في ديكور او لا في مشتريات ديال الاواني. يعني اي ميزه كنت غادي نستافد منها حتى انا غادي نفيدكم بها، علاش لا، وتعم الفائده على الجميع. كيف ما انا كنت واحد النهار قبل ما ندير يوتيوب كنت كنستافد من هاد المواقع هادو كيقدموهم لينا يوتيوبرزات، وهذا حتى انا كنت كنستافد منهم وكندخل لهاد المواقع. هذا علاش انا درتهم لكم باش نتوما الا عجباتكم شي حاجه سيروا واستافدوا منها. راه اثمنه كاينين في المتناول، وهاد المواقع زعما ما غاديش يتسناوني انا ندير لهم اشهار حيت هما ديجا مشهورين يعني ومعروفين وتبارك الله عليهم، يعني دايرين اثمنه في المتناول ديال الجميع. يعني كتاخدي شي حاجه زوينه كتضرب لك واحد المده وكتمشي بحالاتها. هذا هو اللي كاين. وكنتمنى يا ربي يكون عند حسن ظنكم ونكون خفيفه على قلبكم. ان شاء الله تسناوني مع فيديو جديد في القناه، وما تنساوش تشجعوني بلي لايك وتضغطوا على زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. وقبل ما تضغطوا على زر الجرس خاصكم ولا بد تشتركوا في القناه، تضغطوا على داك الزر الاحمر صابوني، وضروري تفعلوا الجرس تكليكيو عليه حتى هو باش يبقى يوصلكم كل جديد ديالي. يعني فيما نحط شي فيديو غادي يوصلكم الجديد ديالي. وكنتمنى لكم كلشي يكون زوين في حياتكم، والله ييسر لكم اموركم ان شاء الله. مع فيديو جديد في القناه، مع السلامه.